بونجور ميز امي، مرحبا بكم معنا اصدقائي. مازالين مستمرين مع قضياتنا في الكور ديال الماركتينغ استراتيجيك. اليوم غنشوفو لا استراتيجي ديال الديزونغاجمون ولا لو روتري، سكون ابل لو روتري اي ريسونتراج. يعني ريسونتراج دونك ابري ملي كتكون لونتربريز ريسونتري، يعني l'entreprise يعني واحد استراتيجي qui consiste donc pour une entreprise donc qui s'est diversifiée. L'entreprise كانت كدير la stratégie de diversification. دونك دابا غادا تكونسونطري لي زاكتيفيتي ديالها، يعني غادا تركز على واحد يعني على داك الميتي سور لو ميتي كي ميتريز بيان. يعني غادا تركز لي زاكتيفيتي ديالها على هذيك الميتي اللي كتتحكم فيه كثر. دونك سور غادا تكونسونطري لي زاكتيفيتي ديالها سور هذيك الميتي كي ميتريز لو ميو. دونك علاش كدير بحال هكا؟ donc tout simplement donc pour lui permettre d'occuper une position dominante. يعني باش انا l'entreprise كتاخد واحد الموقع كتسيطر فيه على السوق في اطار واحد الميتي. دونك هنا كنا شفنا في الحصه اللي فاتت لا ديفيرسيفيكاسيون، برودوي نوفو مارشي نوفو. دابا غنشوفو ديزونغاجمون او روتري et recentrage. Donc la stratégie de désengagement ou le désinvestissement consiste à abandonner un domaine d'activité. يعني كما قلت لكم هاد ما كتبقاش ملتزمه لونتربريز، يعني كتحيد الاستثمارات ديالها، ما كتبقاش كتستثمر، يعني انها كتخلى على واحد دومين داكتيفيتي، على واحد الدراسه، على واحد المجال ديال الانشطه ديالها. دونك الي بليتو ديفونسيف. يعني هاد لا استراتيجي هي استراتيجيه كتدافع بها l'entreprise على راسها، voire imposer à l'entreprise. يعني وهاد الاستراتيجي ديال انها كتبقاش تانفيستي وكتركز على داكشي اللي كتعرف اكثر باش تربح، يعني كتكون بعض المرات مفروضه على الشركه بحكم الظروف ديال السوق الى غير ذلك. quand l'attrait du marché diminue et quand on a atteint la phase de déclin du produit. يعني من هذاك المارشي l'attrait ديالو كيهبط، يعني الطو دو كرواسونس كيهبط، يعني كيولي هذاك المارشي في الديكلان ديالو في صافي كيولي ماتور بزاف، والبرودوي كيكون في المرحله ديال انه ديال السقوط والديكلان. دونك هنا لونتربريز كتخرج في حالها، ما كتبقاش واخا هي كانت مديره لا ديفيرسيفيكاسيون، كتعاود تركز على الميتي اللي كتميتريزي اكثر واللي باقي فيه ميدار. دونك اشنا هما لي زافونتاج ديال هاد الديزونغاجمون الريسونتراج؟ يعني amélioration de la rentabilité globale de l'entreprise. يعني l'entreprise كتطلع من الارباح ديالها وكتربح بشكل عام، بحيث انها كتخلى على هذوك لي برودوي اللي ما كيدخلوش ليها الفلوس وكتركز غير على هذوك لي برودوي اللي كيدخلوا ليها الفلوس. donc recentrage sur les métiers de base en cédant un certain nombre d'activités. يعني كتركز على هذوك المهن وعلى هذيك الاكتيفيتي والانشطه الاساسيه اللي كانت كدير، وكتبيع هذوك الانشطه اللي صافي ما بقاوش خدامين. donc dégagement des ressources financières permettant de s'endetter ou de se désendetter. يعني انها كتحرر بعض الموارد الماليه اللي كتخليها انها يعني تولي عندها كاباسيتي دو فينانسمون وتولي عندها كاباسيتي دونديتمون، اولا انها كتخلص الديون ديالها بهذاك لي زانفيستيسمون اللي كدير، حيت انها مابقاش كتخسر فلوسها على دي برودوي اللي ما غاديش تبقى تخدم بهم، كيوليو عندها الفلوس شايطين، وبالتالي تقدر تستثمر بهم ولا تاخذ بهم دي كريدي ولا تخلص بهم دي كريدي اللي عندها ديجا. دونك d'améliorer les résultats، انها كتحسن النتائج ديالها. d'investir dans les métiers de base pour améliorer la productivité de ces métiers et disposer de liquidités pour saisir des opportunités. يعني l'entreprise هنا كتستثمر في هذوك يعني لاكتيفيتي الاساسيين ديالها اللي بدات بهم في الاول. دونك كتطلع لا برودكتيفيتي ديالها، دونك وكيوليو عندها الفلوس اللي كيمكنوها انها تستغل فرص جديده في المستقبل. دونك اشنا هما لي ليميت ديال هاد لا استراتيجي دو ديزونغاجمون او روتري اي ريسونتراج؟ شنو هما لي انكونفينيون ديالها؟ donc existence des barrières à la sortie, difficulté de trouver un acheteur. donc كيف كيقولوا
صعيب باش انك غادي تخرج من هذاك السوق. دونك كاينين دي باريير على سورتي. كنا شفنا شنو هما لي باريير على لونطري و لي باريير على لا سورتي. يعني هما هذوك لي ديفيكولتي اللي كيلقاهم هذيك لونتربريز باش تخرج من واحد المارشي. كاينين لي باريير على سورتي و لي باريير على لونطري. لي باريير على لونطري بحال مثلا ملي كتبغي تدخل لواحد المارشي وكيكونوا ديجا لي كونكورون وكيكونوا ديجا عندهم ليكسبيريونس، ديجا عندهم لا نوتوريتي، ديجا كيكون عندهم واحد البري هابط. دونك هادو كلهم دي باريير على لونطري. دونك اون فوا كتدخل ملي كيسالي هذاك المارشي وما كتبقاش فيه لاتراكتيفيتي كتولي عندك لا سورتي. كاينين دي باريير على سورتي. لي باريير على سورتي هما دي ديفيكولتي باش انك غادي تخرج هذاك البرودوي بدون اقل خسائر. هما مشاكل غادي تلقاها باش تبيع هذاك البروجي ديالك ولا ديك لونتربريز ديالك، بحيث ان هذاك الطو دو كرواسونس داك المارشي كيولي هابط، وبالتالي حتى واحد ما كيبغيش يشري من عندك البيزنس ديالك ولا البرو ولا لونتربريز ديالك. دونك ما كتلقاش ان اشتور لهذاك البرودوي ديالك. دونك ريزيستانس سوسيال par crainte de restructuration et de suppression d'emploi. دونك هذيك كتقدر يكون عندك واحد لونتربريز وكيوليو عندك وزينات جداد في اطار لا ديفيرسيفيكاسيون اللي درتي نتايا، وكتكون مخدم معاك الناس كتعطيهم دي سالير حال العائلات. فبالتالي باش انك انت غادي تسد هذيك لاكتيفيتي وتركز بالجهود ديالك على واحد لاكتيفيتي وحده باش انك تطلع على رونطابيليتي، كتلقى مقاومه من عند النقابات ومن عند لي سانديكاليست اكسيتيرا. يقول لك لا ما يمكنش تسد هادي وحنا فين غنمشيو والناس خدامين، دونك انت غادي تخرج علينا. دونك كتولي لازم منك حال واحد لاكتيفيتي وداخل في مشاكل حيت ما عرفتيش كيفاش دير ديال تحيد هذيك لاكتيفيتي. دونك رياكسيون سانديكال كما قلت لكم هنايا، يلا كنا داوين عليها. رياكسيون سانديكال يعني النقابات غادي يجيو ضدك وما يخليكش انك تابوندوني هذيك لاكتيفيتي. Donc la stratégie de recentrage consiste à revenir à son métier d'origine. يعني هذيك لا استراتيجي دو ريسونطراج كتخليك انك ترجع لهذيك الميتي ديالك دوريجين. مثلا شركه بدات بلي سمارت فون، من بعد مشات لي زيكرون ديال لي بي سي، ومن بعد مشات للالكتروميناجي، من بعد مشات لي هوم سينما، مشات للفريجيراتور. دارت اون استراتيجي دو ديفيرسيفيكاسيون اللي هي كونغلوميرال، يعني des produits qui n'ont rien à voir avec eux. Donc من بعد l'entreprise بغات دير une stratégie de recentrage كتحيد كاع هذوك لي ميتي وكتابوندوني كاع هذوك لي داس ديال الثلاجات التلفازات ولي زوطخ برودوي الكتروميناجي، وكترجع للميتي ديالها دوريجين اللي هي لا فابريكاسيون ديال لي سمارت فون. دونك ابري اون اوبيراسيون دو ديفيرسيفيكاسيون، يعني كما قلت لكم هاد لا استراتيجي دو ريسونطراج ولا دو روتري يعني كتجي من بعد ان لونتربريز دارت واحد العمليه ديال ديفيرسيفيكاسيون. كما شفنا مع بعضياتنا هذيك لي سيور كريستال من بعد مشات دخلات المجال ديال ليجيان وديال لي زونتروتيان ميناج، تقدر تحيد داكشي كامل وكترجع للزيت ديال نوار الشمس اكسيتيرا في اطار التغذيه. ما كتبقاش دير لا ديفيرسيفيكاسيون. دونك شنو هما donc les avantages. Donc la stratégie, donc la stratégie de recentrage, le retrait qui m'a le retrait qui n'a le retrait et le recentrage. Le retrait يعني انك كتابوندوني واحد l'activité. Le recentrage هو انك كتحيد la diversification وكترجع للميتي d'origine. Les stratégies de recentrage est efficace dans le cas où l'entreprise ne dispose pas d'avantages concurrentiels. يعني l'entreprise ما عندهاش واحد الامتياز تنافسي في هذوك لي برودوي جداد اللي بدات كدير. دونك بالتالي واخا تخرج ماشي مشكل، ما غادي تخسر والو. l'activité est située en fin de cycle de vie، يعني هذاك البرودوي هذوك لي برودوي جداد اللي كانت بدات خدامه عليهم دازوا من مرحله الديماغاج ودازوا لمرحله الكرواسونس ودازوا لمرحله ديال الماتوريتي، يعني لونتربريز حقات منهم ارباح وجينيرات دي ليكيديتي.
ابخي هذاك البرودوي اللي بدات خدامه عليه من جداد وصلوا لمرحله الديكلان بقى فيهم ما يدار، دونك ماشي مشكل واخا نحيدوهم ونرجعوا للميتي دوريجين ما خاسرين والو، لان تو دوت فاسون البرودوي راه وصل لمرحله الديكلان وربحنا منه كمان. دونك لونتربريز ا بوزوان دو فينونسي اون اوتر اكتيفيتي، يعني لونتربريز محتاجه انها تفينونسي واحد النشاط اخر اللي عندها داخل الشركه ديالها، وهذاك النشاط اللي عندها داخل الشركه كيكون نشاط اساسي وهو اللي مبني عليه الشركه وكيدخل لها ارباح طائله. دونك ما كاينلاش تبقى مركزه في هذاك البرودوي الجديد اللي بدات كديرو في هذيك لاكتيفيتي الجديده، من الاحسن ترجع لاكتيفيتي ديالها اللي كتحقق لها ارباح، والفلوس اللي غتخسر من هذاك البرودوي تفينونسي بهم هذا البرودوي اللي مزيان عندها وغادي تربح دو توت فاسون. لونتربريز ديزير سو كونسونطري سور سون ميتي دو باز، يعني ولا بكل بساطه لونتربريز عندها الرغبه انها تركز على المهنه ديالها الاساسيه. دونك هادو لي زافونتاج. دونك راه بحال هادشي راه كتسمى ان استراتيجي وحده، هما فرقوا ما بين غوسونطراج و ديزون يعني ديزونغاجمون، يعني ان استراتيجي دو ديزونغاجمون اي دو غوسونطراج. دونك راه كما قلنا يعني دائما كتلقى مشاكل في على سورتي، صعوبه انك تلقى اللي غياخذ من عندك البروجي، وكاينين دي ريزيستونس سوسيال، يعني كتلقى مقاومه من عند النقابات. دونك غناخدو واحد ليكزومبل ديال بانغوان. دونك ليكزومبل بانغوان، دونك بانغوان dans le giron de Mobigen. Donc dans le giron de Mobigen. Donc la restructuration des portefeuilles des filiales de l'ONA se poursuit. يعني إعادة هيكلة يعني هذوك l'ONA. Donc se poursuit. كلنا كنعرفوا l'ONA. Donc le désengagement de la centrale laitière de son activité glace est la dernière opération en date. يعني centrale laitière مبقاتش ملتزمة بالنشاط ديالها في المجال ديال يعني المثلجات، وهذه هي اخر عمليه تم يعني الاعتراف بها. دونك لونتربريز سيد 99.80% qu'il détenait dans le capital de Pangouin au profit de Mobigen. يعني لونتربريز باعت 99.8% من هذاك راس المال اللي كان عندها لواحد الشركه سميتها بانغوان. يعني من هذيك الشركه ديال بانغوان لواحد الشركه اخرى سميتها موبيغن، كي كونترول لان دي برينسيبال ليدر ماروكان دو بيسكوي. دونك هذيك الشركه هذيك هي كتتحكم في اهم يعني الرواد المغاربه في مجال ديال البيسكوي. دونك برودوي باتيسيي اي كريم غلاسي، يعني المنتوجات ديال باتيسيي، دونك لي كريم غلاسي يعني المثلجات. Donc l'activité glace n'est pas très rentable en raison de son caractère saisonnier. يعني هذا النشاط ديال المثلجات غير مربح لانه عنده واحد الطابع يعني موسمي، غير في الصيف ملي كيسخن الحال. explique les responsables de la centralité. يعني هاد المسألة يعني الناس المسؤولين ديال السنتراليتي قال لك بان هذاك النشاط ديال المثلجات هو غير مربح، ويعني عنده دونك كيخدم غير في المجال غير في الصيف. Donc après mûre réflexion, يعني من بعد واحد التفكير كبير، ils ont conclu qu'il fallait soit investir pour sa désaisonnalisation et faire face à la concurrence étrangère qui sera aux portes d'ici peu. يعني من بعد ما فكروا قال لك يعني استنتجوا بانهم سواء انهم يستثمروا باش ان هذاك الكلاص المثلجات ما تبقاش عنده طابع موسمي واللي يبيعوه على طول العام، سواء انهم خاصهم دونك بهذه الطريقه غيواجهوا المنافسه يعني الخارجيه اللي راها كتدق على الابواب. دونك سوا سيدي الى سوسيتي، سواء انهم يبيعوا هذيك الشركه بانغوان، دونك سواء انهم يبيعوا الشركه. Donc l'investissement n'aurait pas été rentable en raison de la croissance modérée de l'activité. Nous avons donc tranché pour le désengagement. Donc بان لهم بان الاستثمار ما غاديش يكون مربح، يعني بسبب ان هذاك النشاط يعني النمو ديالو بسيط، يعني المارشي لاطري ديالو على قدو، يعني ما كاينش واحد طود كرواسونس، ما كاينش يعني المارشي وصل لواحد المرحله ما بقاش عاجبهم.
دونك صافي حسموا في الامر وقالوا بانهم غادي يتخلاو على هذيك لاكتيفيتي وما غيبقاوش ينفيستيو فيها. دونك اكسبليك عدنان عواد ديريكتور فينانسي اي كونترولور دو جيستيون دو لا سونترال ليتير. يعني هادشي كيشرحوا لينا مسيو عدنان عواد هو مدير مالي ومراقب يعني التسيير في سونترال ليتير. دوطون بلي que le créneau des crèmes glacées ne développait pas assez de synergie avec le reste des activités de la centrale laitière. يعني هذاك السيغمون استراتيجيك، يعني هذاك السيغمون ديال لي كريم غلاسي، يعني هذاك التقسيم، يعني هذوك لي كليون، يعني هذوك لي كليون ولا داك البوزوان ديال المثلجات ما طورش واحد السينيرجي مع لي زاكتيفيتي الاخرين ديال سونترال ليتير. يعني كنا دوينا على هاد السينيرجي في كل فيديو. يعني البيع ديال المثلجات زائد البيع ديال لوطخ اكتيفيتي ديال لي زوطخ اكتيفيتي ديال سونترال ليتير ما حققش واحد الربح عام جلوبال الشركه كبير. يعني واخا لونتربريز زادت هاد القضيه ديال انها تبيع لي كريم غلاسي زياده على لي زوطخ برودوي ديال سونترال ليتير، يعني ما لونتربريز ما دارتش ما حققتش واحد القوه المرجوه من هذه الاضافه ديال هذه الاستراتيجي، وما كانش واحد الربح كبير. يعني كما قلنا لا سينيرجي، يعني مثلا كنقولوا 1 زائد 1 كتساوي 2، ولكن ملي كتكون لا سينيرجي 1 زائد 1 كتساوي 5. دونك هذيك 5 اللي كانوا كيتمناوها من هذاك الواحد اللي هو سونتراليتي لي كريم غلاسي زياده على الواحد الاخر اللي هو لي زوطخ اكتيفيتي ديال سونتراليتير، ما عطاتهمش 5، ربما عطاتهمها نص. 1 زائد 1 كتساوي 0.5، خسرتهم. Donc les produits glacés sont en froid négatif de 0 à 10 degrés, alors que le reste de notre production est en froid positif. Donc l'entreprise مبان ليها بان هذوك البرودوي غلاسي يعني ما خدامينش ليها، داكشي ما خدامش، لي زوط برودوي هما اللي خدامين. دونك سو ديزونغاجمون نو بو être que bénéfique pour Pingouin. دونك هاد لو ديزونغاجمون غيكون مربح بالنسبه لبانغوان relève le management. Elle va leur permettre de faire face au démantèlement tarifaire en bénéficiant de l'expérience de Mobigen dans le domaine. Donc هذيك الشركة بانغوان غادي تستافد، يعني غادي تستافد من انها تستافد من الخبرة ديال موبيغن في الدومين دونك برودوي انريس، دونك et de jouer sur les synergies développées par le holding. دونك غادي تستافد من هذاك السينيرجي ديال الهولدينغ ديال هذيك الشركه الاخرى اللي غادا تشريها اللي هي موبيغن، لان سونتراليتي غادا تبيعها. دونك بور لا بوتيت هيستوار، دونك من اجل التاريخ بانغوان دونك او سافوار فير فيو ديجا دان دومي سيكل، يعني الخبره ديالها ديال نصف قرن، et actuellement leader avec une part de marché estimée de 70 à 75%. دونك بانغوان هي دابا رائده في السوق، دونك 70 حتى 75%. créé au début des années 50، يعني تخلقات هاد الشركة في بداية السنوات الخمسينات. لا سوسيتي فابريك امبورت اي كوميرسياليز دي غلاس دو كريم غلاسي، يعني هاد لا سوسيتي كتستورد وكتصنع وكتبيع دي كريم غلاسي. سون بورتفوي اي كومبوزي دو 3 مارك بانغوان، جيرفي و نيكو. دونك البورتفوي ديالها فيه بانغوان و جيرفي و نيكو. دونك هادي غير معلومات خديناها من ليكونوميست، على جورنال ديال ليكونوميست، دونك 23 العدد 23 جوج 2005. دونك اللي نتوما هذا كمثال من اجل الاستئناس. دونك شفنا واحد ليكزامبل ديال واحد الشركه بانغوان. دونك بانغوان مبقاتش عند سونتراليتير ومشات في احضان موبيغن، يعني بحيث ان سونتراليتير دارت اون استراتيجي دو ديزونغاجمون دو ريسونتراج، لانها تخلات على هذيك لاكتيفيتي ديال بانغوان، بغات تبيعها لانها بان ليها بانها مبقاتش كتربحها، و لو برودوي بالنسبه ليها هي وصل لواحد المرحله ديال الديكلان، وبالنسبه ليها بان المارشي مبقاش عنده مبقاش اتراكتيف. ومن الافضل انها هذاك البانغوان انه غادي يستافد من واحد الشركه اخرى اللي هي متخصصه في داك المجال،
وما عندهاش دوطخ زاكتيفيتي بحال سونطراليتيير، دونك غادي يستافد من الخبره ديالها وغادي يحقق ارباح كثيره. الشيء اللي حصل فعلا. دونك سونطراليتيير غادا تركز على لي زوطخ برو د لاكتيفيتي اللي عندها باش تحقق فيهم ارباح وتحقق دي بوزيسيون دومينونت فيهم. دونك من هنايا ومن خلال قراءتنا وتحليلنا لهذا النص كنستنتجوا بان هاد لونتربريز يعني سونطراليتيير دارت اون استراتيجي دو ديزونغاجمون او روتري دونك اي ريسونطراج. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد الاستراتيجي اللي كتجي من بعد لاستراتيجي ديفيرسيفيكاسيون. بارطاجيو هاد الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، تابوناو لاشين باش تستقبلوا مزيد من الفيديوهات، واللي ما فهمش شي حاجه يخليها في الكومونتير نجاوب عليه ان شاء الله. وكنتمنى لكم التوفيق، مع السلامه، الى فيديو قادم.